بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. معاكم قناة عالم ايه. شايفين الشاورما الحلوة دي؟ لو عجبتكم تعالوا معايا نشوف في الفيديو والمقادير والوصفة. اول حاجة المقادير الجافة. هحط الاول ربع معلقة كاري، ده كله طبعا المقادير بمعلقة واحدة، معلقة شاي صغيرة اللي بنعمل بيها الشاي، يعني بنقلب بيها الشاي. ربع معلقة كاري وربع معلقة كركم. طبعا ما تستكتروش المقادير او لا، هي كتيره فعلا بس جميله قوي وهتعجبكم ان شاء الله. معانا توم باودر، هحط منه معلقه كبيره، معلقه شاي كبيره. بصل باودر برضو هحط منه معلقه كبيره. المقادير كلها بمعلقه واحده، تمام. معايا بابريكا كمان، هحط منها نص معلقه. كمان معايا قرفه، هنحط منها شعره بسيطه بس، يعني نقول ايه، سنه من المعلقه من قدام كده. انا رجعت كمان شويه اهو. وكمان معانا كزبره ناشفه، هاخد منها نص معلقه. كمان معانا الفلفل الاسمر، هاخد منه معلقه الا ربع كده، تمام، معلقه الا ربع، لان هو اللي هيدي نكهه، هو والجنزبيل في المقادير دي. بهارات، هحط معلقه كبيره بهارات. البهارات دي السبع بهارات. السبع بهارات دي انا بجيبها من باب الشام. سبع بهارات او بهارات الفراخ او بهارات اللحمه كلها بجيبها من باب الشام، بصراحه جميله قوي وتحفه. دي بقى بهارات فراخ، ما تستغربوش بهارات، سبع بهارات وكمان تحطي بهارات فراخ. شايفين دي لون ودي لون تاني، دي خلطة ودي خلطة تانية. هحط منها نص معلقة. طبعا كل ال المقادير دي كلها بمعلقة واحدة. هحط بقى ايه، سنة شطة صغيرة كده عشان تديني ايه، تحبيشة كده، انما مش عشان ما تدينيش حمو جامد. احنا هنا في البيت ما بنحبش الشطة قوي، يعني نخليها وسط. ده جنزبيل هحط منه معلقة الا ربع او نص معلقة مليانة شوية. كده خلصنا كل التوابل الجافة زي ما احنا شايفين كده. هقلبهم مع بعض. بهارات الفراخ والسبع بهارات، سبع بهارات السورية دي انا جايباها من باب الشام، جميلة جدا، جربوها تعجبكم على ضمانتي. قلبت كده البهارات الجافة كلها. نبدأ بقى نحط السوائل معانا. اول حاجة الزبادي، اي علبة زبادي، ممكن ديت ممكن الاكبر منها، واي نوع ما بتفرقش معانا. علبة الزبادي دي بتدي طراوة جميلة قوي لصدور الفراخ. المقادير دي يا حبايب قلبي لكيلو الا ربع من البانيه، او كيلو، من كيلو الا ربع الكيلو، تمام. هحط بقى ايه، ليمون. انا طبعا ما عنديش ليمون عادي، فبجيب دايما ده، بحطه احتياطي في البيت. ده ليمون بديل الليمون من اليمامة. هحط منه 3 معالق برضو بالمعلقة الصغيرة دي، تمام. كمان هحط صويا صوص. دي صويا صوص من الاندلس، ما رجحهاش لكم ابدا، مش حلوه خالص، نوعها مش كويس. انا بجيب نوع تاني، بس للاسف لما رحت السوبر ماركت اخر مره ما كانش موجود، فاضطريت اجيب دي وخلاص. بس هي وحشه جدا وتقفيلها وحش وبتصر وبتعوز الازازه، ورديئه جدا يعني. انا حطيت من الصويا صوص معلقتين، وكمان هحط من الخل الابيض 3 معالق. باكد كلهم بالمعلقه الصغيره بتاعت الشاي دي، تمام. هقلبهم بقى كده كلهم مع بعض، كل المقادير دي والمكونات دي كلها هقلبها مع بعض. طبعا نسينا هنا ايه، نسينا طبعا معلقه الملح. اكيد يعني مش هسيب التتبيله كده من غير ملح. الملح بقى كل واحد تبع معيار بيته. انا هحط معلقه ملح واحده، تمام. انا عارفه مقداري في بيتي قد ايه.
طبعا دي حرية شخصية، بس افضل بقى اللي هيعينها في الفريزر، مش هيتبلها ويسيبها في الفريزر، ما يكترش الملح، يحط نص معلقة بس، لان هتشرب من الملح قوي من التتبيلة جامد. تمام حبايبي. انما لو هتعمليها على طول عادي حطي معلقة الملح اللي انا حطيتها دي. كمان معايا 3 معالق من الزيت صغيرين، او معلقتين من معالق الاكل اللي بناكل بيها يعني. تمام. هقلب بقى كل دول كده ببعضهم، وريحتها كانت جميلة قوي وشكلها شايفين بجد تحفة. معايا بقى الكيلو وربع، كيلو الا ربع البانيه، انا غسلته طبعا وقطعته شرايح زي ما انتم شايفين. دي من كيلو لكيلو الا ربع. تمام حبايبي. هضيف بقى كل المكونات بتاعتي دي، كل التتبيله على صدور البانيه او الشاورما اللي انا قطعتها. طبعا مش هنسيب حاجه في الطبق دي، يعني ناخد كل الخلاصه اللي فيه. هحط شويه ميه كده وادوب بقيه اللي في الطبق واضيفهم كلهم على الفراخ. هقلب بقى بالشكل الجميل ده. شايفين الجمال؟ والله ريحتها كانت رهيبه. جربوها بس كده وانتوا هتشموا اللي انا شميته. دلوقتي بقى هننتقل على البوتاجاز، نبدأ في التسوية. في المرحلة دي احنا هنحتاج بصلتين كبار او 3 بصلات وسط، هنقطعهم جوليان. وكمان هنحتاج فلفل الوان، فلفل اخضر واحمر واصفر. اللي بيحب الفلفل الحامي ممكن يقطع كمان قرن شطة، او ممكن تحطي شطة حمراء اللي يعجبك تزودي فيها يعني. كل ده مقطعينه جوليان طبعا. هضيف بقى الاول البصل بالشكل ده، دول 3 بصلات وسط. في ناس هنا بقى ممكن تقولي انت ازاي حطيتي البصل الاول، لازم الفراخ عشان تاخد صدمه. انا عارفه حبايب قلبي، بس كل شيخ وله طريقه، ودي طريقتي. بحط البصل الاول، اخليه ياخد طراوه كده شويه، يدبل معايا، وبعدين بضيف الفراخ. طبعا كل واحد تبع ما هو بيتعامل في بيته. انا عندي ما بيحبوش قرشه البصل تبقى باينه قوي في الشاورما، فبعمل الطريقه دي. وفي نفس الوقت الفراخ هتاخد برضو تشويحة حلوة على النار من غير ما تسرد اي مية. هدبل البصلة زي ما انتوا شايفين كده. ودي بقى التكاية بتاعتي، ان انا هخلي البصل على جنب في نص الطاسة، هقسم الطاسة نصين. النص احط فيها البصل اللي انا دبلته، والنص التاني احط نص كمية الفراخ او نص كمية الشاورما اللي انا تبلتها. طبعا الشاورما دي يستحسن انها تبات في التلاجة من بالليل، عشان تشرب من التتبيلة الجميلة دي. ولو انت مستعجلة ما ينفعش تستخدميها قبل ساعتين. تمام حبايبي، يعني ممكن تتبليها قبلها بساعتين 3، ويفضل من قبلها بليلة. تمام. ويستحسن بقى تجيبيها اول ما تجيبيها تتبليها وتشيليها في الفريزر وتطلعيها تفك وتستخدميها، تبقى تحفة بقى. انا هنا حطيتها بس ايه 3 ساعات في التلاجة، وبعد كده طلعتها استخدمتها وكانت تتبيلتها جميلة قوي. شوفوا بقى حبايبي، انا كده قسمت الطاسة اهوت وحطيت الفراخ، وبعد كده خدت صدمة حطيت النص طبعا. وبعد ما اول كمية اخدت صدمة على النار، ضفت بقية الكمية الباقية عشان طبعا ما بردش الطاسة. وهقلب بقى كده كله على بعضه بعد ما خدت تشويحة حلوة الفراخ وخدت صدمة على النار. فكده قفلت المسام بتاعتها واحتفظت بالعصارة جواها، فتلاقيها ناشفة كده من بره وطرية وجوسي من جوه. التكة هنا اللي تعرفك ان الوصفة ناجحة معاكي، انك ما تلاقيش مية في الطاسة. ما ينفعش الفراخ تسرد مية خالص. شايفين حبايبي؟ مفيش اي مية ولا اي سوائل في الطاسة خالص، حتى معلقتين الزيت مش مبينين. شايفين؟ هوريكم دلوقتي اهو. شايفين حبايبي؟ مفيش اي مية ولا اي عصارة نزلت في الطاسة. في الوقت ده بقى انا عايزة اسوي الشاورما وتبقى طرية وحلوة معايا ومستوية. فهجيب اي غطا من عندي وهغطيها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ههدي عليها النار شوية واسيبها 10 دقايق، وبعدين هرجع لها تاني عشان نشوفها مع بعض. شوفوا بقى يا حبايب قلبي معايا كده، استوت كده وبقت جميلة جدا، وسردت شوية مية حلوين اهوت البصل مع الفراخ عشان تستوي فيها. هكشف بقى الغطا، خلاص مش هحطه تاني، وهقلبها كده تقليبة كويسة، وهدوق الملح بتاعها.
انا لما دقت الملح هنا لقيته ناقص ايه سيكه صغيره كده، فاديته على رشه ملح بسيطه وقلبتها. طبعا اللي عايز في الوقت ده بقى ما لقاهاش حاميه قوي او مش مشطشطه سبايسي، ممكن يضيف الشطه اللي هو عايزها. كده انا ضفت الملح اهوت وهقلبها. خلاص بصوا شايفين، خلاص بتطقطق من مفيش ميه فيها خالص. في الوقت ده بقى هحط لها الفلفل الالوان، برضو الفلفل مقطعاه هلالات زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الفلفل ده انا بحتفظ بيه عندي في الفريزر، بجيبه واقطعه احتياطي عشان لو ما عنديش يبقى ايه عندي احتياطي في الفريزر. هحط بس الفلفل الاخضر كده، هو متلج زي ما انتوا شايفين، فانا هسيبه يفك شويه عشان ما ينفعش احط كل الفلفل مع بعضه فيبرد الطاسه. شايفينه اخضر وجميل ازاي بالرغم ان هو في الفريزر. كمان حطيت الفلفل الاصفر والاحمر اهو، قلبتهم لما دبلوا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بقت جميله ازاي. شوفوا بقى في الاخر بقت شكلها تحفه ازاي. شايفين حبايبي منظر الشاورما، ولا دخلت فرن ولا اي حاجه خالص، وطعمها حكايه والريحه بقى كانت قلب الدنيا. هنا بقى بقول لكم ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب. يا رب كده اكون ضيفه خفيفه على قلبكم يا رب. ده بقى حبايبي عيش سوري، انا بسيبه عندي في الفريزر برضو، كل حاجه تلاقيها عندي في الفريزر الحمد لله يعني. فانا بجيبه واسيبه في الفريزر واطلعه وقت ما انا محتاجه يعني. جبت بقى الرغيف بيبقى كبير طبعا، فبقسمه نص قسمه كده يعني ربعايه كده، وبقيه الرغيف مفروض قدامي. هفرد بقى عليه ممكن في الوقت ده تحطي مايونيز، تحطي توميه، طبعا اللي يعجبكم كل واحد طبعا واللي بيحبوا بيته. فانا بقى فردت على طول كده الشاورما، وبعد كده هجيب الجبنه الموتزاريلا واحط فوق الشاورما جبنه موتزاريلا. احنا طبعا من هواة الجبنه الموتزاريلا هنا، فبملى السندوتش شويه موتزاريلا زي ما انتوا شايفين كده حبايبي. لو الوصفه عجبتكم ما تنسوش تدعمونا حبايبي، وتنزلوا تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكوا كل جديد مني ان شاء الله. بعد ما خلاص بقى ظبطت السندوتش كده، هقفله من الجنبين على بعضه كده، وبعدين ابدا الفه رول بالشكل ده واتك عليه شويه عشان يبقى اللفه جامده شويه. شايفين؟ بعد كده بقى هاخده على الجريل بتاعي. طبعا اللي ما عندهاش جريل في طاسه عادي قوي مفيش اي مشكله، بس يستحسن تكون طاسه تيفال يعني. هاخد بقى الجريل بعد ما خلصت رصيت السندوتشات، وهولع النار هاديه عن يعني وسط كده، واقل من الوسط كمان، عشان يتلدن العيش في الجريل وياخد العلامات بتاعه الشوي دي اللي بنشوفها في المطاعم بره. هفضل اقلب فيه زي ما انتوا شايفين كده حبايب قلبي. شايفين وصل لحد فين؟ فيكي تستكفي لحد هنا، بس انا طبعا بحب احمره زياده شويه، فهخليه ياخد لون زياده زي ما انتوا شايفين كده. وابدا بقى اقلبه على الجناب كلها بحيث ان كله يبقى ايه واخد العلامه الشوي الجميله دي. شايفين؟ حاجه نظيفه في بيتنا واحنا اللي عاملينها، وطعمها احلى من المطاعم كمان والله بالنسبه لي طبعا، وان شاء الله تعجبكم وتبقى حلوه ليكم بامر الله. بعد ما خلاص بقى كده زي ما انتوا شايفين ومقرمش وجميل، القرمشه دي بقى عايزه انا اطريها شويه طبعا، فهلفها في ورق فويل، او ممكن تلفيها في ورق زبده زي ما يعجبك اللي يريحك. انا لفيتها في الورق الفويل كده بالشكل ده فبتطرى معايا وبيبقى جميل قوي، وبالف هنا يا رب على قلبكم حبايب قلبي. لو عجبتكم الوصفه بقى يا حبايبي ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب، ودعوه حلوه من قلبكم بصلاح الحال، واستودعكم الله